عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نظمي من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض المحفظه الصغيره دي او شنطه كروس. شكلها حلو جدا. دي غرزه اسمها غرزه قشور السمك. شكلها حلو جدا، انا حبيتها قوي. اشتغلتها بخيط اليزا ديفا بلس، وينفع كمان تشتغليها بخيط اليزا بس على فتلتين. انا ده عامله منها عينه برضو. ده خيط اليزا بس على فتلتين علشان هو ارفع. تمام. بس حسيت اللون غامق في التصوير، فركنتها واشتغلت باللون الفاتح ده علشان يبان اكتر. يلا نبتدي في الخطوات. بس قبل ما نبتدي، يا ريت لو اول مره بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت وتشيري الفيديو. يلا نبدا ونقول بسم الله. نبدا حبايبي. اول حاجه هبتدي اشتغل بابره مقاس 2.5 ملم. الغرزة بتاعتنا من مضاعفات لعدد 6، يعني هتعملي 6 زائد 1، 12 زائد 1، 18 زائد 1. تمام. هنبتدي نعمل 29 سلسلة. دي هعتبرها سلسلة عشان هشتغل فيها، وهشتغل 28 فوقيها. دي 1 كده. انا اشتغلت 29 سلسلة. هبتدي ارتفع سلسلتين. ادي 1 2، وهشتغل في السلسلة الاولانية اللي انا اشتغلتها دي هشتغل نص عمود. والغرزة اللي بعديها برضو نص عمود. هكمل لحد ما اوصل لاخر غرزة اللي هي عقدة البداية بغرزة نص عمود. خلصت السطر كله بغرزة نص عمود. هبتدي هنا في عقدة البداية اللي انا اشتغلتها دي هشتغل 4 نص عمود. هقفل عقدة البداية دي حلوة قوي، وهكمل على السطر ده كده برضو همشي بغرزة نص عمود. اشتغلت بقية السطر بغرزة نص عمود. فاضل اخر غرزة معانا هنشتغل فيها 4 نص عمود. كده انا اشتغلت 4 نص عمود. هنيجي في اول غرزة هنا بتقابلنا هنعمل غرزة منزلقة. اول فتحتين كده حلقتين بيقابلونا هنعمل منزلقة. بعد كده هنرتفع سلسلة. في اول غرزة بتقابلنا هنا هنعمل غرزة حشو. هكمل بقية السطر بغرز الحشو. عايزة تحطي هنا علامة عشان تعرفي ان دي الدور اللي هتقفلي فيه، حطي علامة. انا كده خلصت الدور كله. فاضل معانا الاربع غرز تزايد، كل غرزة هعمل فيها 2 غرزة حشو.
خلصت الدور كله بغرزة حشو. فاضل معانا الاربعة تزايد اللي هنعملهم. اول غرزة هنا هنشتغل فيها 2 غرزة حشو، واللي جاية برضو 2 غرزة حشو. هنبتدي بقى نقفل السطر. هنا دي ملناش دعوة بيها، الغرزة دي ملناش دعوة بيها، دي بداية دي غرزة بس منزلقة. هنبتدي هنا في اول غرزة بتقابلنا هنعمل غرزة منزلقة. بعد كده هنرتفع سلسلة 2 3، هنسيب الغرزة اللي احنا طالعين منها، وفي اللي بعديها هنشتغل عمود بلفة، واللي بعديها عمود بلفة. هنلف الدور كله عمود بلفة من غير ما نعمل اي تزايد. انا كده خلصت الدور كله، وهاجي هنا هقفل في اول عمود بيقابلنا هنا، اول حلقتين بتوعه فوق هسيب الثلاث سلاسل دول، وهقفل في اول عمود هنا بغرزة منزلقة. تمام، انا كده معايا 70 عمود بلفة. هبتدي بعد كده اعمل بقى الغرزة بتاعتنا اللي هي مكونة من دورين. اول دور عمود بلفة، تاني دور بنشتغل عليه الغرزة بتاعتنا. هنبتدي كده نرتفع سلسلة. شايفين التلاتة سلاسل اللي احنا ارتفعناهم دول؟ هنيجي على العمود اللي بعديهم هنا او اللي قبليهم، هناخده كده عمود امامي وهنشتغل عليه 5 عمود بلفة. دي 1 2 3 4 5. بعد كده هنيجي بقى على الثلاث سلاسل دول، هم مفروض عمود، هناخد لفة كده وهنشتغل برضو عليهم 5 عمود بلفة. 1 2 3 4 5، وهنرتفع سلسلة. ادي شكل الغرزة بتاعتنا اهي. دي اول اسمها غرزة قشور السمك، دي اول قشرة معانا. بعد كده هنيجي نعمل اللي بعديها على طول، هنسيب اول غرزة اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود، وهنشتغل على السادس والسابع. تمام، اول حاجة هنيجي عند السادس ده هنشتغل عليه 5 عمود بلف. 1 2 3 4. بعد كده هنيجي على اللي بعده اللي هو ده، برضو هنشتغل عليه 5 عمود بلفة. وهنرتفع سلسلة. هكمل كده السطر كله، كررها معاكم تاني. هنسيب 5 عمود بلفة وهنشتغل على السادس والسابع. 1 2 3 4 5، وهنشتغل على السادس والسابع. انا كده خلصت السطر كله بنفس الطريقة زي ما قلت لكم بالظبط.
وارتفعت السلسلة. هيتبقى برضو معانا 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. هنسيبهم وهنقفل في الغرزة بتاعتنا هنا في اول حلقتين فوق اهم، هنقفل بغرزة منزلق. بعد كده هنيجي هنا هنسيب غرزة 2، والتالتة دي هنسحب الخيط بالشكل ده كده، وهنرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. بعد كده هنعمل جنبيها 2 اللي هما العمودين دول، هنعمل 2 عمود بلفة كمان هنا اهو. ادي عمود وادي تاني عمود. انا كده معايا 3 عمود بلفة. تمام. بعد كده هنشتغل هنا في قلب الغرزة بتاعتنا كده، هنشتغل عمود بلفة. هنشتغل من هنا لحد ما نوصل من قلب دي لقلب الغرزة دي، هنشتغل 6 عمود بلفة كل حلقتين اهو، بس عشان ما تسقطوش منكم غرزة. ادي 1 2 3 4 5، والغرزة بتاعت العمود الأخيرة دي هنا 6. ما بين كل مجموعة ومجموعة 6 عمود بلف. تمام. وهندخل هنا برضو نعمل عمود بلف. هنكمل ما بين كل مجموعة ومجموعة 6. وما تنسيش ان انت تعدي الغرز معاكي يبقوا 70 غرزة. انا هكمل لحد ما اوصل هنا بغرزة عمود بلف. كده انا خلصت المجموعات كلها، مشيت فوقيها عمود بلفة. فاضل بس معايا ان انا اوريكم اقفل السطر ازاي. انا هنا اشتغلت 3 اللي هما ال3 سلاسل و2 جنبهم عمود بلفة، يعني معايا كده 3 عمود بلفة. فالمفروض ان انا اعمل هنا 3 عمود بلفة برضو، لان ما بين كل مجموعة ومجموعة 3 عمود بلفة. هنشتغل هنا في اول غرزة اهي عمود بلفة، واللي بعديها عمود بلفة، واللي بعديها برضو عمود بلفة. انا كده معايا هنا 6 عمود بلفة. هنبتدي نقفل هنا بغرزة منزلقة. تمام. تأكدي ان انت معاكي 70 عمود بلفة. هنبتدي نعمل الغرزة بتاعتنا. هنرتفع سلسلة وهنيجي على الغرزة اللي قبل ال3 سلاسل، هما دول بالنسبة لنا ال6 وال7. هنشتغل هنا في العمود اللي قبل ال3 سلاسل، هنشتغل فيه 5 عمود بلفة. هنشتغل على ال3 سلاسل دول برضو 5 عمود بلفة. هنرتفع سلسلة وهنسيب اول عمود، تاني عمود، تالت عمود، رابع عمود، خامس عمود، وهنشتغل في السادس والسابع. ده سادس عمود، هنشتغل برضو عليه 5 عمود بلفة.
وهنرتفع سلسلة. ادي شكل الغرزة بتاعتنا اهي. اما بتيجي تشتغلي المجموعة بتشتغلي على العمود السادس والسابع علشان تبقى في منتصف الاتنين دول، ولما فوق الدور اللي بعده هتيجي تشتغلي هتبقى الغرزة فوق ما بين الغرزتين دول. تمام. انا هكمل كده لحد اخر السطر وهقفل هنا بغرزة منزلقة، وبعد كده هنرتفع 3 سلاسل وهعمل الدور كله عمود بلفة لحد ما اخلص الدور كله، لحد ما اطلع كذا سطر من الغرزة دي، وهنرجع اقول لكم انا اشتغلت كام سطر. ورجعنا حبايبي تاني مع بعض. انا زي ما انتوا شايفين كده اشتغلت عدد من السطور. طبعا الغرزة مكونة من سطرين، يعني عدد الغرز اللي معايا هيبقى في 2. ادي غرزة 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني انا اشتغلت 16 سطر. دور عمود بلفة ودور الغرزة بتاعتنا بشتغله فوق العمود بلفة. بعد كده لو عايزة تكبري اكتر من كده بتطلعي طبعا، ولو عايزة تعملي المحفظة او الشنطة اعرض من كده بتزودي العدد زي ما قلت في اول الفيديو، بتزودي عدد الغرز، يعني 6 12 18 وهكذا، بتكملي لحد ما توصلي العدد اللي انت عايزاه وتزودي فوقيهم سلسلة. تمام. دي كانت اخر غرزة وخلاص قفلت السطر. هاجي برضو هنا هعد 1 2 والتالتة هقفل فيها برضو زي ما بنقفل، وهرتفع سلسلة واحدة وهمشي على الغرز كلها بغرز الحشو. خلصت السطر كله بغرز الحشو. خلاص كده هبتدي اقفل السطر. في اول غرزة بتقابلنا هنا بغرزة منزلقة، وهرتفع سلسلة وهشتغل في نفس المكان غرزة حشو، وهمشي بقى على كل الغرز دي بغرز الحشو. تمام حبايبي، كده انا اشتغلت 7 ادوار. اشتغلت 7 ادوار غرزة حشو من ساعة ما بدأت. خلاص اخر غرزة اشتغلتها كان السطر ده. ارتفعت 7 ادوار، ادي 1 2 3 4 5 6 7. بعد كده الدور اللي جاي معانا ده هنشتغل غرزة منزلقة.
انا كده ركبت السوسته بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده. هي السوسته بني بس هي باينه انها سودة، لكن هي لونها بني. طبعا لو عندك سوسته نفس اللون مقاربه يا ريت يبقى افضل يعني. تمام. ممكن تستخدميها محفظه زي كده، او تستخدميها كشنطه كروس. يعني لو هتستخدميها محفظه ممكن تعملي لها انا دي عاملاها، وممكن تعملي لها يد كأنها يعني شنطة كروس. اليد دي انا عملتها ب جلد سكاي. انا اشتريت جلد وانا اللي عملتها. انا مبسوطة بيها جدا لان هي شكلها حلو قوي، ويعني مش مكلفاني كتير خالص. كده خلاص حبايبي، الفيديو خلص. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحطي لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس، وطبعا شيري الفيديو. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.